عندي واحد الغويره هنا نيت، شي تصوير عندنا هنايا. يلا تجي عندنا شحال د الوقت؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نرد على ديك ال combat اللي كان دار الملولي هو داك الاخ مول جوج درهم. اول حاجة بغيت نقول لمول جوج درهم تحياتي ليك، وصراحة تبارك الله عليك والله يعطيك الصحة، راجل وبنعم الكلمة. يلا صور معاود عندنا ضروري، يلا طلعوا لينا ال live مزيان باش نقدروا نهضروا. الملولي ضحك ضحيكه. انا بينت ال niveau ديالو وجوج دراهم طاح بالكاو. طلعوا لنا ال live باش نقدروا نهضروا، طلعوا لنا ال live باش نقدروا نهضروا. انا ماشي راجل ديال الدار، راجل هو راجل باقي غير طفل. طفل. وانا لاباس كلشي بخير. دير لنا حسي لك سلام. ولاباس على راه كاينه في دارنا. مرحبا خذي راحتك. تليفونك. كلشي كاين. نزار تعال تعال. نزار راه اسطورة، نزار. عندك الدور فيك ندى حس. سمحوا لي الله تصورنا مع واحد المتتبعه. غنشوفوك عاوتاني. خذي راحتك الدنيا. صراحة كنت طالق ال live حتى جات واحد المتتبعه بغات تصور معايا، يعني درت لها خطره صيفتها فرحانة. دابا نكمل لكم. اول حاجة غادي نعطي الراي ديالي في ديك ال combat. ديك ال combat بينات ال niveau ديال الملولي بانه لا علاقة له بالتحدي ديالو مع ريكو. صافي دابا الملولي نسى التحدي ديالك مع ريكو، ما كايناش شي حاجة سميتها ريكو. باش نوضح لك المسالة هذه. والثاني حاجة هو انك ما عندكش المناعة، فهمتيني الملولي؟ المناعة ديالك ضعيفة بزاف، يعني مول جوج دراهم مول الشعب. شنو الملولي؟ لا ما خسرش، ما خسرش قدام واصل. لا انا ماشي قلت الملولي خسر، باش نوضح لك المسالة هذه. انا ماشي قلت الملولي خسر، الملولي راه ما خسرش في ال combat. باش نوضح لكم هذه المسالة هذه، وانما مول جوج دراهم مرته. انا على ما اظن الاخوان، انا على ما اظن الاخوان هو ان الملولي داير هاد اللعيبة غير قالب، فهمتي؟ هو ما لعبش بال niveau ديالو الحقيقي باش انه يبان عيان ويجيب شي واحد عنده الفلوس اللي يتحداه وما يدخل معاه للواقع يهردو يعطيه العصير. الملولي تا هو كاين ونزار تا هو كاين، هذاك مول جوج دراهم واخا هكاك راه ما خسرش قدامو الملولي. باش نكونوا واقعيين الصراحة تقال، الملولي ما لعبش بال niveau اللي خصو يلعب به. واش صافي كيديرها شتي صافي ما لعبش مزيان. انا هذا كان الراي ديال ال manager ديالي، نحاول نعطي الراي ديالي انا. عليكم السلام، خذي راحتك بلاتي. السي نزار الفنان ديالي هلكوه. هلكتو ليا الفنان ديالي. هذا هو ال manager ديالي. نعم. راه هلكو ليا الفنان تصاور، هلكو ليا الفنان. مرحبا تبارك الله عليك، كلشي عليك طويلة. سميتو كتصوروا معنا فابور. اودي ماشي مشكل، بالصحة والراحة. كلها العصا والله الا كلها العصا. وراه ماشي كلها العصا، نوضح لك واحد المسالة. راه لعب بال niveau، مول جوج دراهم مرتو. مول جوج دراهم لعب من نيتو الملولي داير هذاك القلب باش يجيب شي واحد. نكمل لكم اخويا، نكمل لكم. سمحوا لي راه كلشي كيبغي يتصور معايا، يعني راه كضطر دير الخطر لكلشي. شنو كنت بغيت نقول؟ بالنسبة لمول جوج دراهم مرت الملولي، كيبان لي ما لعبش بال niveau، نزل ال drapeau ديال الملولي، ما بقاوش الناس واخدين ديك النظرة تاع الملولي راه وحش ولا هادي ولا هادي، ولكن هادشي ما كاينيش. ال combat الجاي غتكون ديالي. ولكن هادشي ما كاينش بان الملولي خسر. شكون ولد كازا كاين. يعني اللي بغيت نوضح لك هادشي ما كاينش بان الملولي خسر ال combat. يعني اول حاجة راه كان داك مول 2 دراهم، يعني اسمح لي الا هضرت معاك بهذه الطريقة هذيك، كنت كدير بزاف ديال الاغلاط. يعني كون كنتي داير شي combat قانوني او شي بطوله عالمية راه الحكم غادي يعلن الملولي هو الفائز، واش فهمتيني؟ يعني انت رديتها بواحد المضاربة يعني زنقاويه، درتي كيف ما دار الملولي معايا انايا، ولكن كيف ما كان الحال مرتي، طيحتي ليه ال drapeau ديالو، طيحتي ليه ال carrière ديالو. غير واحد النقطة اخرى عاوتاني، شنو كنت بغيت نقول، هو ان سمح لي عفاك، سمح لي، بغيت نوضح لكم واحد المسالة. بزاف ديال الناس كيقولوا، وانا راه فرحت نقول لك واحد القضية، واش الملولي، واش صاحبي انايا، واش الملولي داك ال plan اللي دار معاه وغادي نبقى نحن فيه، واش مشى لي عند نادي حاسي وغادي نبدا نصفق ليه. راه كنكره الملولي انايا من كل الاعماق ديال القلب ديالي. شدتي مع حد؟ وحنا مازال مازال تما غتجي الاكادير ديك الساعة. شنو قال دار معاك الملولي؟ اش دار معاك؟ اش قال لك؟ غيخرج عاوتاني combat. غنعاود مع ال combat. غتعاود مع ال combat. فين غيمسخ؟ فين البلاصة؟ واه باقي حاليا. بس براسك نشوف شنو يدير مع الملولي باش نحضر. غير ال live دير مع الملولي 471 واحد. الله يبارك. ما شي ناس بغات تصور معاك. مرحبا، بتصور معايا ماشي مشكل. سير السي نزار. مرحبا من هنا مستقبلا. نزار تيتيزا نزار. ما كيجيو يتصور معايا شنو كندير؟ bon المهم هذا هو السلبيات ديال الشهرة، اي وحده كتجي كتبغي تصور معاك اش غنقول لها؟ سيري بحال مرحبا الف مرحبا، غنجي الركراكي اش غادي نديرو؟ نقول لهم لا انت الاولى تبارك الله عليك، بالصحة والراحة. وراه كنعس كندير الله يبارك لنا. منعم طيحني في واحد المشكل ماشي تا اللي. شكون هو؟ بلاتي اش بغيت ندير بهاد الشهرة هادي؟ اي وحده كتبغي تصور معايا بلاتي. كلشي على ال manager، راه نزار راه فنان كبير وبطل كبير. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي تحدى مول 2 دراهم، مول 2 دراهم مول الشعب بحالي بحالو تبارك الله عليه، وانا مستعد انني غنبقى واقف معاه كنطلع عليه la chaîne ديالو، نطلع عليه المسائل ديالو، ولاني ما عنديش شي سبب اللي غيخليني نتحدى مول 2 دراهم. الملولي عندي واحد السبب اللي غيخليني اني نتحداه على قبل ندى حسي، لانه هو اللي اعلن التحدي. ندى حسي قالت لي الا طيحتي الملولي وقسمات بالله، قالت اقسم بالله حتى غنتزوج بك. اذا مول 2 دراهم انا علاش غنتحداه؟ هذا هو السبب اللي بغيت نعرف. هو دابا الملولي نزل ليه ال carrière ديالو ولا بحال ولاد الشعب، يعني ال niveau ديالو ولا بحال حنا كاملين. يعني السيد كان كيتسحب لي ان ال niveau ديالو هارب بحال دوك الابطال الكبار ديال بدراري وديال ريكو ديال دوك المصارعين الكبار، ولكن انا مول 2 دراهم بينا ال niveau ديال الملولي. واخا انا نهار تكومبيت انا وياه راه ما كنا دايرين لا casque لا protège لا والو، كنا دايرين غير sparring خفيف. راه كاين الفرق بين sparring وكاين الفرق بين ال combat. راه كون كدير ال casque راه ما غاديش نهرب ولا غنرجع للور، راه غادي نمشي ليه. هادشي اللي بنقول بالنسبة للناس اللي ما فاهمين والو في ال sport، راه ال casque كيحميك في بزاف ديال الامور. ال casque الا ضربك شي واحد بال KO راه ما كطيحش، تاديتي راه ما كتقصحش، ولكن لما كنتي داير لا casque ولا والو، داير انت sparring في البحر، راه طبيعة الحال راه غادي تتاذى. دابا الملولي ال niveau ديالو zéro، الملولي ال niveau ديالك لا علاقة. وهادي راه هادي رسالة لاي واحد كيحتقر ولاد الشعب وكيقول بان ولاد الشعب راه ما قادرينش يديروا، ما قادرينش يفعلوا، ما قادرينش يتركوا. راه هو الملولي المرسيدس بطبيعة الحال غير كاريه، اللوطيلات الحمد لله بخير وعلى خير، ورغم ذلك لا شيء. فين هو الملولي؟ نطلعوه، ما عندناش مشكل، نطلعوه اسيدي نطلعوه، الا كان انا نطلعوه نسمعوه الهضرة. غير الانسان مابقاش يثيق في راسو اكثر من القياس، يقول لك باغي نتحدى ريكو، باغي نتحدى هادي. المهم بالنسبة للناس اللي دخلوا عندي تشوفوا المزال ديال المهم بالنسبة للناس اللي سولوني، يعني هما اللي خلوني ندير هذا ال live هذا، قالوا لي نزار عطينا الراي ديالك في ديك المباراة بين الاخ العزيز مول 2 درهم وداك اللي سميتو احسن منه الملولي. انا كنشوف المباراه يعني حتى شي واحد ما فائز، باش نوضح لكم هذه المسالة هذه. ولكن مول 2 درهم مرت الملولي، بين ال niveau ديال الملولي، بين الحقيقة ديال الملولي، بين الملولي بانه ما غاديش يقدر يتحدى ريكو. شفتوا علاش بغيت نوضح لكم؟ لان الملولي كون كان professionnel راه ما غاديش يوقف معاه مول 2 درهم، ما غاديش يطول معاه. ولكن الملولي بين راسو انه كينهج، بين راسو انه لا علاقه، دخل عليه مول 2 درهم عطاه. واخا مول 2 درهم دار بزاف ديال الاغلاط، يعني ما كاينينش في قانون اللعبه، ولكن مرتو مرتو. حنا اللي بغينا هو انه مرتو. فين هو دون صلاح؟ فين هو دون صلاح؟ نطلعو. فين هو دون صلاح؟ بلاتي. ما كاينش دون صلاح، ما كاينش دون صلاح. المهم اللي كنتي طالع دير commentaire باش الا كتب بالفعل انك طالع. والملولي وقيلا ما غيديكش الناس، اقسم بالله ما غيديك الناس. الليلة ديال البارح غدوز عليك كحلة. هاني هاني، حتى هو كيبقى بطل، كيبقى الملولي بطل. اسمع، هانيه، حتى انت كتبقى بطل. كيبقى بطل. تكبر تكبر وتنسى، تكبر وتنسى. هتشوف دابا الملولي جالس كيبكي، اويلي ويلي ويلي، شوهت راسي مع المغاربه. وفين هما دوك العضلات ديال الفوتوشوب؟ فين هما؟ وديك اللعيبة اللي داير في وجهك ديال الوحوش، انا وحش. امول 2 درهم ومرتك، طيحنا لك ال carrière ديالك الملولي، والله الا طيحنا لك ال carrière ديالك. انت اللي بغيت تدخل في هذا العالم ديال التحديات وما كاينش اللي قاتلني. انا ملي بان في شوف تيفي دير رجل فوق رجل وكيعبر، انا مقاتل، انا هادي. الملولي الملولي، الله ينعس الشيطان. ذنوبي ذنوبي هذوك الملولي، ذنوبي ملي مشيتي لي عند المدام، ذنوبي الملولي. لا شوف شوف، باش بالمنظر الشمس بالغربال، الملولي راه ما خسرش في ال combat. بلاتي، راه حتى انا راه ما عنديش مع الملولي، باش نوضح لكم هذه المسالة هذه. والاغلبيه ديال الناس عارفين الكره ديالي اللي كنحس به من جهة الملولي. انا دابا انا التعليق ديالي انا في هذه القضية هذه هو ان مول 2 درهم مرت الملولي. هذه الحاجة انا اللي بغيت نقول للمغاربة كاملين، كون كان الملولي professionnel ما غيوقفش قدامه مول 2 درهم. باش نضربوا الشمس بالغربال، مول 2 درهم تحياتي ليه وتبارك الله عليه، داك السيد كاين وعجبني فيه. ونهار دار شي ملي دار مع ال combat انا كنت خايف اللي يدير ليه كيف ما دار لي انا. تيقولي اللي قلت لكم هاد الهضرة هادي، كنت خايف انا الملولي اللي بيطق مول 2 درهم كيف ما بيطقني انا. ولكن صراحة مول 2 درهم ولد كازا و dédicace ليه، ولكن هادشي ما كيعنيش بانه ربح في ال combat. راه ال combat مازال غتلاح وغادي تشوفوا كلشي على عينيكم. هذا ما قايم تيغني غير دابا، وراه ما كاينش الملولي، راه بغينا نطلعوه ولكن ما كاينش. الملولي الملولي. فمي ولا كيعيفك اختي، وحده قالت لي حيد فمك حيد فمك من حدا التليفون راه العار كيعيف. نطلعوك اخويا نطلعوك. وحيد ما عندكش شي كلام. يلا اللي عنده شي راي بخصوص المعزله اللي دار البارح الملولي، ويلي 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 ويلي، تفضل معنا. لا غنعاود ال combat مع الملولي. علاش؟ انا قبل ندى حسي، ندى حسي وعدتني بالزواج وانا ضروري خصني نمرت الملولي، ومن 2 درهم زاد لي الثقة في النفس، غادي نهجم على الملولي في اطار combat قانوني، باش ما تقولوش انني كنهدد في التهديد ولا شي حاجة. هذاك الشيء اللي قلنا خويا ياسين، هذاك الشيء اللي قلنا. يلا طلع اخويا طلع، من الصباح تقول لي طلعني. كتدوي مع ياسين، دوي مع ياسين. فين اخويا ياسين؟ كي داير اخويا ياسين؟ دوزو في ال live، دوزو في ال live، قول لهم قول لهم في ال live. راه هو معنا الاخ ياسين. ما كيبانش مزيان، ما كيبانش مزيان. عاد دوزو في ال live، دوزو. انا غنقول غير قول لي وانا غنقول داكشي اللي باغي يقول لي. فين ياسين؟ كيصوني عليك شي واحد. اش كاين ياسين؟ اخويا كنطلعوك انت كاع ما باغي تطلع، شغلك هذا. الا بغيت تطلع معاه في ال live طلع معاه، راه غير ال live دابا. طلع مع ياسين، طلع مع ياسين. انا طلع ياسين سير في الانستغرام طلع. هما 2 درهم دصرنا على الملولي، راه خاصك تعرف راه الفضل ديالي انايا والفضل ديال المول 2 درهم راه كبير. بينا لكم ال niveau ديال الملولي، الملولي بينا لكم بانه ماشي داك الشخص اللي متوقعينه في العقل ديالكم. الملولي يعني هو بوذا ديالكم، الملولي زعما راه شي وحش ادمي. دون صلاح تبارك الله عليك، غنطلع دون صلاح. دون صلاح راه بغيت نطلعك ولكن ما بغيتيش تطلع ليا. ليس يمكن. المهم دون صلاح راه بغيت نطلعك ولكن ما كتبغيش تطلع ليا، كيقولوا لي انا نقول لك اش كيقولوا لي. دون صلاح ليس بامكانك الانضمام، ليس بامكانك الانضمام. حاول تصيفط لي اخويا صلاح باش نطلعك ونهضروا على هذه المهزلة اللي دار الملولي، هذه الفضيحة اللي دار الملولي. الشو هنا الله يعطيه الشوى، شوهتينا الملولي الله يعطيك الشوى. جالس كتقول بغيت نتحدى ريكو، بغيت نتحدى ريكو، اطلق ريكو دابا كيموت بالضحك. اش داك شي تحدي؟ خليك غير هنايا. طلع عنده، طلع عنده ياسين ال live وقول ليه. اش داك شي تحدي الملولي؟ ضحكتي فينا الناس ديال هولندا. امالك اصاحبي درتي لينا هاد الشو هادي مالك؟ وغادي لي ادنى دا حسي انت غادي ويلي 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 ويلي، واحد بحالك غادي لي هاد المدام ماشي حشومه عليك. هذا هو اللي بغى يتحدى ريكو. شكون امين؟ شكون امين؟ طاقيو لي امين. انا نقول لكم واحد القضية، راه ما كنعرفش انا هاد الناس ديال المشهورين ديال الانستغرام. انا الانستغرام راه ما كنتش دايرو اصلا. طلع دون صلاح. راه ما باش يطلع، راه كنطلع كيقولوا لي ليس بامكانك انك تطلع. ندى حسي شي الانتقام، شو سبحان الله العظيم، راه الله سبحانه وتعالى كيبين لك الحقيقة ديال الملولي. انت اللي مريحه حدا وكتقولي غير طيحوا ليا، انت هاد الملولي هذيك كيجيك ندى حسي، واش كيتسحب لك كانه شي واحد ما عرف كيدير؟ راه بحالو، راه عادي، راه الملولي لا شيء. شوف ياسين واش صيفط لك. بلاتي يلاه قال لك بلاتي. دير لها غير commentaire، دير لها غير commentaire. صيفط لي ال demande، صيفط لي ال demande ياسين. الله يا الملولي وما ترجع اللور. راه مازال تعاود ال combat ديالي مع الملولي هو اللي علنا ال combat ديالي. غنقول لكم علاش غتكون علاقة بسبب واحد اللي هي ندى حسن. اش هادي؟ غنكتبو سميتو هنايا بلاتي، كتبو سميتو هنايا. والو لا ماشي، لا ماشي هو. صافي هو يعاود يصيفط، يعاود يصيفط، راه هو اللي من ال problème. صيفط لي اخي ياسين، صيفط لي اخي ياسين. الملولي اسمعني مزيان اش غنقول لك، بلا ما تكثروا الهضرة اكثر من القياس. مشيتي لي عند المدام وقلتي الا طيحتيني غادي تتزوج بندى حسن، بحال انت اللي كتعلن المصير ديالها. الهضرة ديالك انا ما كتهمنيش. ولكن ندى حسن صرحت باللسان ديالها، قالت لي غير طيح لي الملول وغنتزوج بك وقسمتي بالله، وهادشي كامل وغنديرو على قبلك انا حسن. انا ما غندير لا protège ولا والو، بغيت انا ال combat بيني وبين الملول تكون صارمة، نموت واحد فينا اللي يموت في اطار القانون، حتى شي واحد فينا ما يدخل الحبس. طيحتيني بقى تضرب فيا تضرب فيا تضرب فيا تهرس لي الجمجمة ديال عقلي، طيحتك انا كذلك. هذه ال combat ديالي اللي بغيتها تكون مع الملولي. فين هو الملولي؟ راه بغيت نطلعو ولكن ما بغيتش يطلع. بلاتي بلا ما تطلعوا، بلا ما تطلعوا. بغى يطلع يسمع على ودي ماشي مشكل. طاقوا لي شي واحد اللي كنتو كتعرفو. كتب تمناتي في commentaire. الملولي يا صاحبي. لا راه انت اللي صيفط لي دابا. وراه كيقول لي طلعني اصاحبي. لا ماشي هو اللي قال لك طلعني. هو الملولي. يلاه صيفط. يلاه عاود صيفط لي الملولي، عاود صيفط لي الملولي، عاود الله يعطيك الشو هذا ما عاود صيفط لي، عاود شوهتي بينا الله يمسخك. خرج وقيله. لا راه ماشي هو اللي قال لك طلعني اصاحبي. الله يبارك فيك اخويا، الله يحفظك. اصبر اصبر. دون صلاح، دون صلاح. دون صلاح ما داخلش. شوهتينا الملولي الله يعطيك الشو. اش غيقولوا علينا الناس اللي كاينين في هولندا، الجالية المغربية اش غتقول علينا؟ هذا هو البطل اللي قال لك بغيت يتحدى ريكو. واش سر راسك؟ واش سر راسك؟ الله يعطيك الشو هذا ما سر راسك الملولي، سر راسك داك ال niveau بغيت يتحدى ريكو. لا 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 هو راه بطل. وانت انت راه بطل، ولكن شي مول 2 درهم شنو دار ليه؟ ماشي دار ليه، غير مرتو، راه ماشي كي مول 2 درهم، راه غير مرتو. داخل مع يدي وما بانش ماشي ال niveau ديالو هذاك. اش نكونوا واقعيين، نخرفوا على راسنا. شوهتينا الملولي الله يعطيك العذاب. اش هاد الفضيحة درتي لينا الملولي؟ اش هاد الفضيحة؟ طاقيو لي الملولي، طاقيو لي، طاقيو لي، اسمع لودني، طاقيو لي، طاقيو لي. ولك انت راجل بان الملولي، اطلع يلاه بان، ما تخافش. والله يا خويا ما غنعايرك، غادي نتعاطف معاك كيف ما كنتعاطف مع بزاف ديال الناس. بان الملولي، بان الرويجل، بان الرجل ديال الكرتون، بان. بان الرويجل، يلاه بان، بان وهضر الراي ديالك. هاد ال live هذا راه غادي تريكورديو الناس وغادي يلعبوا. ماشي حشومه عليك، دير faux compte ديال الملولي. اخليه خليه اخليه اخليه، احترموا السيد. يلا عايرني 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 خرج. انت top، انت top خويا. نعم انا fan ديالك. مرحبا اخويا. شوف راه شي علاش ما نزلتكش، شتك دير faux compte ديال الملولي وما نزلتكش. مرحبا والف مرحبا. ديالي وانا نهضر معاك. يلا خويا شوف تبارك الله عليك، قرا مزيان باش ملي تكبر تولي مهندس وتولي مصارع. ورضاو عليك الوالدين ديالك. يلا سير الله يعاونك. سير. كيفاش التليفون ديال المحسن. خويا خويا هبط راسك، ماشي هبط ليا. تبارك الله عليك اخويا. هبط راسك اخويا، هبط راسك. تبارك الله عليك. دري زوين ودري نقي غادي يهبط راسو غير يسمع الهضرة. هبط راسك اخويا، هبط راسك. هاد ال bouton كاع ما بغيت تخدم ليه. يلا وليدي يلا، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك. والله الا الدري هذا مرضي الوالدين بالله. سير وليدي كيف ما سمعتي الهضرة ديالي، بغيت الطريق كاملة تولي عامرة بالورد. يلا الملولي، يلا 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 الملولي بان وترجلو بان، ونعرف كاين ترجلو بان. اخي الملولي انت athlète كتلعب مزيان، niveau زوين، ولكن داكشي اللي درتي البارح راه ما لعب ما والو. الا كنتي كدير داكشي بالعاني باش تجيب شي واحد عنده الفلوس تلعب معاه كتبين راسك ناقص. حشومه. كون لعبتي بال niveau ديالك البارح انت بطل ونزار بطل ومول الجدران بطل، وحنا ما كنطيحوش من الابطال، الله يسهل عليك. ولكن ال niveau اللي لعبتي به البارح لا علاقة، لا علاقة. ما عرفتش واش هذوك الناس اللي كانوا جايين مع مول 2 دراهم واش دعقوك تزريتي. انا اقسم لكم بالله خوت 500 واحد اللي كتشوف والله حتى بقى فيا الحال. دليل من الاولى بحال شي دجاجه بحال تحقر. انا بان لي مول 2 دراهم جاي مع اصحابه وداكشي بان لي تحقر، فهمت؟ بان لي تحقر. حنا ملي جا عندنا الاكادير ما درناش معاه بحال هكا، مع العلم انه تصور على نزار شوية، مع العلم انه فهمتي بحال بغا يحقروا ولا، ولكن حنا ما حقرناش. البارح من الاولى تحقر في كازا، تحقر في كازا سبحان الله العظيم. راه تلك الايام نداولها بين الناس، سبحان الله العظيم دارت الدورة تحقر، ولكن حنا ما كنتشفوش فيه. الله يسهل عليه، كون باش جاية يلعب مزيان. هذا الشيء اللي كاين. هاكا نزار كيف ما قال ال manager ديالي، انا كيجيني الملولي وقيل اش من دار بالعاني راه بصح، والملولي اصاحبي كاش كينهج. انا هو هذا كيبقى الراي ديال ال manager ديالي، كل واحد الراي ديالو والاراء تحترم. الملولي والله الا لعب مزيان والله راه. لا بالنسبة للعب، بالنسبة لقانون اللعب الملولي راه احترم قانون اللعب. احترم قانون اللعبه في ال combat. هادشي هما 2 دراهم، يعني بحال قلتي خسر قانون اللعبه، ولكن كيف ما كان الحال مرته داك التمرات ما خصش الملولي يخليه. يعني الملولي حنا واخدين عليه واحد الصورة اللي واعر، اذا واخا يكون مول 2 دراهم كيختار قوانين اللعبه، الملولي خاص يبقى واخا محترم قانون اللعبه، ما خاصوش يرجع لله. اهلا اهلا خويا، بلاتي خويا السيمو. شويتينا الملولي. اهلا خويا السيمو، اخويا السيمو، اخويا السيمو، راه غنبقى في الدار وما غنخرجش. شوهنا هذا الملولي، شوهنا هذا الملولي. شفتوها صاحبي، ناري راه مصيبه. شوف، ما تقولش انت مغربي افاك. هذا هو اللي بغى طيح بينا اصاحبي. المغربي. وطيح بينا هذا الملولي هذا، وقال لك باغي يتحدى ريكو. اش ماشي شمالي؟ ريكو مسالي لي ريكو. واش هو باغي يدير ال buzz وحنا وسخ لينا ال drapeau؟ حنا راه مغاربه، راه نفسنا حار حنايا. حشومه عليه اخويا السيمو، شي راه ما يبغي الا الله العبد. مصيبة كحلال. وقول لي الراي ديالك في ديك المهزلة ديال البارح. وكلشح هو. طلع، اسمع، طلع مع بطل المغرب ديال الكيك بوكسينغ، فهمتي، باش يعطي الراي ديالو في ال combat، وتيقول لي شتي، فهمتي، تيبغي يدفع هذيك الدفعه، تيقول لي ضربت، تيقول لي لا راه عطاك، فهمتي، في ال live ديالو داخل 70,000 واحد داخل. المهم باش نهضر شوية واقعيين اخويا السيمو، حقاش ما كنسمعكش مزيان، ونتمنى انا واقعي ولا؟ شوف، بالنسبه لل combat، بلاتي باش نهضر شوية واقعيين، انا من الاول راه ما كنحملوش، انت عارف لي مشى لي عند المدام ومشى لي عند نقطة الضعف ديالي. بلاتي نوضح لك واحد المساله. بالنسبة لل combat راه الملولي اللي ربح فيها، فاش في اطار، يعني في اطار combat قانوني، يعني ديك المزاله ديال البارح، ديك المزاله ديال البارح، وكان في شي combat وطنية ولا شي combat عالمية راه غادي يربح الملولي. هما 2 دراهم غير مرت الملولي، غير بين ال niveau ديال الملولي. اذا الملولي اللي باغي يسمي راسو انه واعر وباغي يتحدى ريكو، واخا مول 2 دراهم بحال قلتي يخربق قانون اللعبه، خاص الملولي يبقى شاد. خاصو يعطيه الضغط. بحال دابا، بلاتي بلاتي، بحال دابا انا sportif مع واحد الدري صغير. كاين اخويا، لاباس؟ كلشي بخير؟ هو هذاك صافي خير، الله يبارك. بحال دابا انا مع واحد الدري عنده 11 عام، داك مول 11 عام واخا غادي يخرج في اطار اللعبة غنبقى انا محكم في راسي. نتمنى تفهمني. واه واه واه، عندك. يعني الملولي كيتريني، كيخسر على راسو الفلوس كيف ما كيقولوا، مول 2 دراهم غير ولد الشعب، ورغم ذلك مرت الملولي. اذا شنو كتعني هذه؟ واخا مول 2 دراهم يخرج في اطار اللعبه، واخا خربق قوانين اللعبه، ولكن مرت الملولي. تسمعني؟ تسمعني؟ نعم، كنسمع. قلت لك راه كنحاكم في الاول، تيقول لي هذا مول 2 دراهم، هذا ما عندكش واش فلوس هما اللي غادي. عاود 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 هضر، حيت ما ديرش اللي كيتعاود. هضر اخويا سيمو. قلت لك راه كنحاكرو في الاول، تيضحك عليه. ورا دابا انا كنت خايف اللي بغا يدخل كيف ما بغا يتقني انا، فهمتيني اخويا سيمو؟ غادي ندخل. دابا ملي دابا ال combat انا كنت نقول يا ربي من 2 دراهم يعطيه علاش كيقلب، يا ربي يا ربي يا ربي، وبقى الله سبحانه وتعالى حتى استوجب لي الدعوة ديالي. ماشي. شوف نزار. والخوت، المهم السيم راه غيجي الهلالي دابا، واحد الصحفي ديال شوف تيفي، باش نعطيو الراي ديالنا في الموضوع. غادي نحبس ال live واحد شويه، طلع معايا خويا السيمو، صافي؟ يلا خويا، تهلا لي في راسك. وتاع بلاتي بلاتي، التحية لهذا الدري هذا، راه صراحة professionnel في هادشي ديال الانستغرام، اي واحد عنده شي مشكل يدخل عنده راه غادي يتعاون معاك. مرحبا مرحبا. تبارك الله عليك. يلا. انا نقول لهم الراي ديالي دابا. خوت، partagez، وصلونا ال live 100 واحد باش نبداو. وصلنا ال live 100 واحد، وصلنا ال live 100 واحد، 100 واحد، وندخلوا في الموضوع. وصلوا لنا ال live، وصلوا لنا ال live 100 واحد، وصلوا لنا. لا صاحبي، خصو يوصل 100 واحد. message ديالنا يوصل هو 100 واحد. الاخوان، خصوص ال combat ديال البارح الملولي، الراي ديالي انا هو ان الملولي ما لعبش بال niveau اللي خصو يلعب به، يعني ملولي تبيضق البارح، تبيضق في حاجة وحده، وانه بان لي بحال شي دجاجه. انا شوف، صراحة نقولها لكم، انا شوف، انا بقى فيا الملولي، بقى فيا البارح، بان لي بحال شي دجاجه مسكين دايرين به، فهمتي، حقروه. شي كيغوت من هنا، وهذاك مول 2 دراهم ماشي راجل، كيطيح الملولي وكيعطيه. شنو هو هذاك اللاعب هذاك اصاحبي؟ شنو باغيها فيه انت اصاحبي؟ شتي فاش كيطيح الملولي وكيعطيه مول جوج هذيك ما دراهم. كاينش في قانون اللعبه. هذيك ما كايناش في قانون هذيك. ولكن كيف ما كان الحال، تبارك الله عليك. تبارك الله عليه، الله يسهل عليه. شوف، ملولي الله يسهل عليه، ومول 2 دراهم تا هو بطل ديالنا، ونزار تا هو بطل، ولكن هذيك combat ما combat ما والو. انا شكيت واش الملولي، شكيت واش الملولي كيديرها بالعاني باش يدبر على شي واحد عنده شوية مصيرف، عنده شي فلوس، ويتكومبا هو على شي 30 مليون ولا 40 مليون، يدعقوا الملولي، يعطيه العصير، لان هذاك ال niveau اللي لعب به الملولي البارح لا علاقة له بالملولي وداكشي اللي كنشوفو في الفيديوهات، وداكشي اللي كنشوفو انه كيدير، داكشي اللي كنشوفو كيدير لا علاقة له بالملولي. لا، شو صاحبي، واحد كيدير بحال هكا صاحبي، شوف، نحط التليفون، شوف نزار كيدير بحال هكا صاحبي، كيدير بحال هكا صاحبي. واش واحد صاحبي، وهذاك اخويا ما كاراتي ما كيك بوكسينغ ما والو، ما تيكواندو ما لا علاقه، والو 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 والو. شنو هذا الشيء اصاحبي؟ شنو هذا الشيء؟ لكن انا الراي ديالي الشخصي ما كنتش باغي يلعب مع داك مول 2 دراهم كاع، خلي مع الفنان ديالي، لعبوا نزار ونزار، يلعبوا على الدريه، يلعبوا على ندى حسي. انت دابا لعبتي مع هذاك مول 2 دراهم، ما ديتي لا ندى حسي، ما ديتي لا 20,000 درهم، ديتي غير الشوهه. كانش عليك كاع تلعب معاه. مثلا تلعب مع نزار، تلعب على شي حاجه، تلعبوا على ندى حسي، تلعبوا على المهم شي حاجه، فهمتي؟ البارح ما صورتي غير الشوهه وحقرتي راسك. الا كنتي بصح هذاك هو ال niveau ديالك، راه حقرتي راسك و fin de carrière. كنتي درتيها بالعاني باش تدخل عندك شي واحد تعقو، راه مزيانه. هذا هو الراي ديالي. مول 2 دراهم فرعو ما فرعوش. اخويا ياسين، تفرج في ال combat مزيان، راه ديك الضربة اللي ضربو طاح، راه الجهد الملولي. هذيك ال direct اللي عطاه مول 2 دراهم راه ما طيحوش اصاحبي، راه ما طيحنيش حتى انا. هذيك ال direct اصاحبي، هذيك السفينكه اللي عطاه راه ما طيحنيش حتى انا صاحبي. هذاك راه الجهد الملولي، ملي ضرب هذاك ضربو هو يطيح، بحال كيما كان طرا لنزار فاش دار نزار وقال لك راه الملولي طاح، الملولي زلق. هذاك الملولي انا ما عرفتوش علاش كيزلق، ما عرفتوش انا علاش كيطيح دغيا. واه، وانت كطيح اصاحبي في البحر، كطيح في ال tapis، فين باغي تلعب اصاحبي؟ تلعب في الكودرون؟ تلعب في l'autoroute؟ حاجه لا صاحبي، لا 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 لا، واه راه فين كطيح بزاف. شد في راسك اصاحبي شويه، شد في راسك، عطي لي بنادم العصير اصاحبي. تفرجنا اصاحبي، فرجنا اصاحبي، فرجنا اصاحبي. انت الصينسي عنده هو اصلا. راه غتجيبها. اش نجيب انا؟ غديه هو باش نوصل عليك. اه، نمشيو اخويا، الا كاين شي عمل خيري نمشيو. شكون جاري؟ ما كنعرفوش. فين كاين؟ اللي عندنا حنا في الدار عندنا؟ لا لا، تخرج من الزنقة ديال انا بغيت نمشي مع الشرطه. اييه. لا، كاين واحد الدار تمايا، واحد الدار فيها. طلعوا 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 الاخوان. ومالو مالو مسكين؟ ريكوردي هاد ال live. مالو هو مسكين؟ الناس كيمشيو ما عندوش كروسه. خصو الكروسه ديال المعاقين، نمشيو عنده. عطاه وحده ما عندهاش رجلين. لا، خصو هذيك، شنو خصو هذيك كتمشي بالضو، كتمشي بالضو، هذيك électrique هذيك. والله حتى غنديروها ليه، بالله نمشي نديرو ليه واحد. وانا قلت ليه جار منعم هذاك راه. طلعوا طلعوا الاخوان، طلعوا. هذاك راه داخل عندك منعم انت دابا. نمشيو عنده، والله حتى نمشيو عنده بالله، ولكن لا بغى يبين وجهه هذا الشيء. انا غيبين وجهه، مالو؟ انا نقول انا ولدو هذا منعم. صافي صافي، مشات. نقول انا ولدو زوز عنده راه حتى حنا كاع ما نبينوش ليه وجهه، نبينو ليها من هنايا وحطوا ليه compte ديالو ولا النمرة ديالو، اتصلوا به الناس مزيانه. المهم الاخوان، اش كنا كنقولوا؟ من الاول ما كانش عليك تلعب اصاحبي معاه، ما كانش عليك تلعب معاه اصاحبي. داك مول 2 دراهم اصاحبي ما كانش عليك تلعب معاه. منين جات مول 2 دراهم هذا؟ كنا كنعرفوه كاع حنا اصاحبي. خليك اصاحبي مع نزار اصاحبي، نزار ضربوا على الدريه اصاحبي، ضربوا على 20,000 درهم اصاحبي. هذا مول 2 دراهم اصاحبي علاش لاعب معاه صاحبي؟ دعقوك اصاحبي، دعقوك اصاحبي. شنو دعقوك؟ جابوك عندهم la salle ديالهم. 2 دراهم تبارك الله عليك. ورا تبارك الله عليه، الله يسهل. شنو بين ال niveau ديال الملول؟ بين ال niveau بين شمالي. غنجيو للواقع، ما كاينش من ال niveau بين. ملي مرتوش مول 2 دراهم راه غير مرتوش هذيك. راه ما لعبش معاه صاحبي، ما لعبش معاه، لا ما لعبش معاه. واش صاحبي، واش الملول اللي كيدير؟ صاحبي. شي داير وشي داير لعبه صاحبي. راه الملولي ما كاين غا ماشي كنحس ليه الكابا، كاين داك الشيء اللي كيدير هو في الفيديوهات ماشي هو اللي شفنا دابا حاليا، ماشي هو اللي شفت انا دابا. البارح ملي شفت combat والله جا هرب ليا بالضحك اصاحبي، واه هربت بالضحك اصاحبي، هربت بالضحك اصاحبي. كندافع عليه كنقولوا اللي كاين اصاحبي، ماشي طيحنا ال drapeau اللي كاين كنقولوها اللي كاين كنقولوا ما لعبش. هذا professionnel. شكون هو؟ مول الجيران؟ كاين حتى هو. هذا professionnel. لا لا هو هذا professionnel ديال والله. انا قسم بالله القضية اللي كيدير الكاراتيه ولا كيدير كيك بوكسينغ، ولكن هذاك الشيء اللي دار من الاول البارح ما كاراتي ما. اسمع اسمع اسمع، داكشي اسمع، درنا صوت النخاله ونقبوا الدجاج. هذاك الملولي البارح هذاك الشيء اللي لعب ما كاراتي ما كيك بوكسينغ ما تيكواندو ما حتى لعبه. بحال اللي شديتي ديك الحلقة ديك اللي كتكون في جامع الفنا ديال ال boxe، ديك الحلقة ديال ال boxe بحال هكا، بحال هادشي دار مع نزار. ها هو نزار حدايا، ها هو اجي تشوفوا نزار، ها هو انا ندير شي هكا، تشوفوا نزار، ها هو. بارك الله عليكم اخوت. هذاك الشيء دار الملولي بحال ديك الحلقة ديال ال boxe، ياك هذيك الحلقة ديال ال boxe اللي دار تعدى على راسو وكيطيح بزاف. اش كطيح اصاحبي؟ علاش كطيح؟ وانت حيد مو هذاك ال protège اصاحبي، حيد مو هذاك الشيء ديال الرجلين، حيد مو اصاحبي. وفرع عليا بنادم اصاحبي، هاد المو بلا وطلع اصاحبي، طلع اصاحبي جي تضارب مع نزار كيتسنى فيك اصاحبي. انا هذا حاسس اصاحبي حتى لمو العصير اصاحبي. انا ماشي كنطيحو من la valeur ديال مول جوج دراهم، مول جوج دراهم على راسنا وعينينا، حتى هو كاين، حتى هو كاين. ولكن انا ما كنتش باغي الملولي يلعب معاه، وملي يكون لعب معاه يلعب معاه بالقلب اصاحبي، تلعب معاه كطيح اصاحبي. وكتقول لهم انا باش قهرني الملولي كيقول لهم tapis كيزلق وفازك والرمله تاهي راه ما كتزلقش. علاش زلقتي في الرملة؟ mais راه داكشي اللي طرا الملولي مع مول الجرام هذاك اشرف بالفاتح هو اللي طرا مع نزار في البحر. مازال باش نكونوا واقعيين، مازال ضحك ضحك ضحك. combat هي اللي كتكون فريم، تدخل عندي ندخل عندك، ما كاين لا لا طيح UFC داكشي ديال الكاش. ملولي شوف عطي ال combat ديال القوانين التسع ديال UFC داكشي كار بحال داكشي ديال بوزعيطار وداكشي، دير واحد الكاش دخل ليا على بنادم، دخل ليا على بنادم، ما كاينه العصا. انا كنشجعك كنلحسوك ولا شي حاجة، كنشجعك سير الله يسهل عليك. انا بقى فيا الحال البارح شفتك خونا كطيح وكيعطيك، كطيح وكيعطيك اصاحبي، حقرك اصاحبي، حيد دوك اللي قال وعطية اصاحبي، تقلبها معاه بضربه الزنقة اصاحبي، يدير لك بحال هكاك اصاحبي. واش كاين الركراكي ولا لا؟ واش كاين اخويا الركراكي؟ واش الواقع؟ ما عندوش اولاد. شكون هو الملولي؟ ما عندوش والله ما لعب بال niveau ديالو اصاحبي، ما عندوش. هذاك السيد كنعرفو انا اصاحبي، والطرا ما عندوش اصاحبي والله الا كنعرفو بالله. والله كنسكنو بالله، هذا كانوا مدخلين ليه الخوف. وراه الملولي اللي زقل هذا بواحد الرجل فاش طاح، ترى كون جات فيه كون فرقعت ليه راسو، كون نزار كاع ما كاين حدايا دابا اصاحبي. ما كنقولوا الواقع اصاحبي، خلينا من الضحك، خلينا من الحسد، خلينا من الحسد، الواقع اصاحبي. لا تسمعوا الهضرة ولا شي، وخلينا من الحسد، خلينا من الحسد. الملولي الغلط الوحيد اللي دار هو انه قال انا بطل، قال انا بطل. شوف خلينا من الحيش والهضره ديال الدرب، خلينا من الهضرة، خلينا من ال mentalité ديال التقلوه اصاحبي، خلينا من ال mentalité ديال الزرب اصاحبي. هضروا واقعيين، هضروا جديين اصاحبي، هضروا بالنفس اصاحبي، اللي كاين نقولوه اصاحبي. vrai هو الملولي كيحقر اصاحبي كار، ولكن البارح ما لعبش مزيان. بقى فيا الملولي، كذب عليك والله يا سيدي لا بقى فيا. هو بحال قلتي بيدقو هذاك اصاحبي، هذاك جايب معاه عشرانو. الملولي بان ليا بحال وحداني. وها عيط لينا صاحبي، عيط لينا جانا ونزار الفنان ديالي صاحبي، نكاليو عليك السهرة تما صاحبي، نزار كاين هاد الطيران كنا عيط لينا صاحبي. طايا قلت تحية هذاك السودانية، هذاك وراه كنا عيطتي لينا الملولي البارح، والله ما يطرى ليك هكا صاحبي. جانا ونزار، ها هو نزار، واش نكاليو عليه السهرة واخا عدونا ولا لا؟ الملولي واخا انت عدويا اقسم بالله كون عيطتي عليا انا غادي نعرف اشنو غادي ندير. والله تنكالي الله يجزاك كنت بنوات نخشيو من بنادم في راسو واحد القرار. بلاتي راه ولد كازا انايا، وعندي عشراني كاملين في كازا، في الشيشان، في الهراويين، في اي بلاصة طيح لك في بالك. هادشي اللي كاين اخويا، هادي من عند ال manager. كنقول لك اخويا داكشي اللي درتي البارح راه لا علاقة، وما لعبتيش بال niveau اللي خصك تلعب به. دابا غتولي تمشى في الزنقة، غتولي تمشى في الزنقة ويولي يحكر عليك بنادم الاول. تكون غادي في الزنقة ما بيك ما عليك، غادي تسخر الحانوت ولا شي حاجة، يقول بنادم جا تحداني، ما كنتش تدير انا فرع ديالي راسو. شتي لعبتي مع نزار ما غيحقركش بنادم، عرفتي علاش؟ واش ما حيت باين داكشي غضب، باين داكشي ماشي جدي، ماشي sérieux داكشي، فهمتي؟ ولكن البارح كان داكشي واقعي، والواقعي يعني عرفتي شكون غيولي يتبعك؟ غتولي عندك zéro abonné يا صاحبي، الا بقيتي بهاد ال niveau غتولي عندك zéro abonné، حتى ما يبقى يتسوق لك، حتى ما يولي يتسوق، حتى ما يبقى يحترمك، حتى ما يبقى يعطيك ال respect، غتولي لا علاقة، غتولي بحال شي واحد هبيل طيب يتحدى في الزنقة. اش لعب ليا بالنفس اصاحبي، سير اصاحبي تريني على راسك اصاحبي، تريني على راسك، لعب بالنفس، لعب بالنفس، خلينا ما نضحك اصاحبي، خلينا ما نضحك. انت انت ولد بلادنا وانت خونا وحبيبنا وعادي داكشي، الا كان طرا شي خلاف بيننا وبينك ولا طرا شي خلاف مع الابطال راه الله كيسمح اصاحبي. حنا بقى فينا الحال من الشنا كتاكل العصا البارح، حنا بقى فينا الحال من الشنا كتاكل العصا البارح. خونا مول جوج دراهم اشرف بن فاتح، اشرف بن فاتح كان هاز واحد شوية ديال الحق من جهة، كان هاز واحد شوية ديال الحق، حيت ملي كطيح كيعطيك الملولي مسكين، يقول ملولي مسكين، شوف ملولي مسكين ملي كياكل العصا اشرف بن فاتح يبان بحال شي بروش صرفقتيه وغادي تجري لدارهم، يدير بحال ما لعبنا والو، طيح من niveau، طيح كيف يا صاحبي، كيف حكر عليا يا صاحبي. طلع الملولي يهضر مع ال manager، طلع عين طيري يا صاحبي، طلع عين طير ال manager صاحبي، اتصل بيا راه عندك النمرة ديالي، اتصل بيا قول لي الو خويا منعم عندي combat ونجي نبقى ندفعك. لا ما يطيحش، شوف والله تنبقى ندفعك بحال هكا، شوف ها نبقى ندفعك من اللولي بحال من اللور، طلق ليا ال direct، نبقى نجي لك من ظهرك هنا ونبقى ندفعك عليه، نبقى ندفعك عليه مسكينه، عطي لبنادم هي العصير. وتحياتي لكم، كنتمناو ال message انه يوصل، الملولي راه تعاونوا معاه شوية، ما تكثروش عليه، راه الضغط يولي راه يولي ضارب شي واحد اصاحبي، راه يولي ضارب شي واحد في الزنقة ولا تولي جابدين شي مشكل. هاد الناس الدجاج ديالكم ما سمعتو حتى هو pauvre تيبقى.